سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى يلقاكم هذا la vidéo هذا في اتم الصحة والعافية ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين يا ربي. اول حاجة غنقول لكم جمعه مباركة ان شاء الله، باش ما تمنيتي وتكونوا فرحانين بالصحيحه والعافية وفرحانين بوليداتكم ان شاء الله. ونغتنم الفرصة ونقول لكم سنة سعيدة، bonne année، باش ما تمنيتو الصحة والعافية، ويكون عام جديد ان شاء الله مليء بالافراح وبالمسرات، واللي مريض يا ربي شافيه، واللي كيتمنى شي امنية الله يحققها له عام ما قريب يا ربي. ونودعوا هذا العام هذا بكل كما كيقولوا الافراح ديالو الاحزان ديالو، ونبداو عام جديد مليء بالافراح يكون احسن من هذا العام ان شاء الله، ونكونوا فرحانين غير بصحتنا وعافيتنا، وتكونوا ان شاء الله كل عام وانتم بالف خير، والامه الاسلامية كافة اجمعين يا ربي. وكنوت عليكم من القلب الغزالات ديالي. وكما كتشوفوا اختكم نجاة فيديو جديد كيف العادة. الناس البنات اللي كيدخلوا عندي كيقولوا لي نجاة فين غبرتي علينا، نجاة بغينا الجديد، نجاة فينك، نجاة امضره كاين شي جديد. دائما اختكم الجديد والجديد والمزيد. كما كتشوفوا دائما كنعطيكم شي حاجة اللي عن تجربتي الشخصية، ومني كنبغي ن partager معكم شي حاجة كنكون déjà انا اللي كنستعملها وتنديرها. لهذا البنات جبت لكم واحد المنظف غزال، تشوفوا ال résultat على وجهي. هذا هو البنات، ها انتم عاد فايقه من النعاس، حتى حاجة، ها اختكم شاحفه عاد فايقه من النعاس، صابونه والباط الوضوء والو، باقين على ربي كما كيقولوا، ما يديروا حتى حاجة. قلت والله حتى نصوروا لكم وتشوفوا la peau ديالي على الحقيقة ديالها، يلاه مغسوله. شفتوا ما شاء الله l'éclat، شفتوا البنات. بغيت نقول نتقاسم معكم واحد ال produit منظف غزال، كما كنقولوا تنظيف عميق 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 للبشره ديال la peau. ها انتم البنات غزاله البنات، وغادي نوريه لكم، وغيكونوا بزاف ديال البنات اللي déjà كيستعملوه وعارفينه، هو منتوج اللي معروف وكما كنقولوا داير boom، كلشي كيستعملو والزوين بزاف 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 البنات. الناس اللي عندهم مشاكل ديال جفاف البشرة، عندهم حب شباب، ولا عندهم هذاك الحبوب اللي كيكون مقيح وداير الراس، هذا البنات واحد الترطيب والتنظيف عميق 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 جدا. بلا ما نزيد نشوقكم ونطول عليكم الفيديو، نخليها كما كنقولوا نجيكم من الاخر. هو هذا، هانتوما البنات CeraVe، المنظف ديال CeraVe، شي حاجة اللي top، غزال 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 البنات، بزاف بزاف بزاف. صراحة انا عمري كنت كنجربو، راه عارفين البنات كنستعمل انواع ديال les savons ديال الوجه، منهم Petit Marseillais اللي كتعجبني حيت طبيعية، zéro parabène، ما فيهاش zéro parfum، ما فيهاش البارابين، ما فيهاش البارفان، وشي حاجة زوينة انك تكوني ديري la peau ديالك شي حاجة surtout الوجه، شي حاجة اللي ما فيهاش البارفان، ما فيهاش zéro ديال الريحة، لان البارفان كدير الزغب بزاف ديال الحوايج، l'alcool كيحرق البشرة، surtout اللي كتكون عنده la peau sensible والبشره sèche ناشفة الى حساسة. لهذا البنات كنت كندير انا صافون ديال Petit Marseillais، كنت كنستعمل Dove باشكالها وانواعها اللي ما طيحلكش على البال، جربتهم. كاينين شي نكهات اللي باقيين صراحة كاع ما خرجوا من هنا، وجبتهم معايا انا من السبتار، كنت تقاسمت معكم، ولكن هذا شكلي تاني يا اختي، شكلي تاني غزال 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 غزال. هانتوما البنات هكا، وكتغسلي ليا به الوجيه، تت nettoyer به، كت gommer به هكا هكا في الوجيه ديالك. هانتوما le gel بيض، هانتوما واش كل جل بيض، الناس اللي déjà كيستعملوه راه غادي يعرفوه. والريحه، الريحة ديالو غزاله، كي hydrater، كيرطب. تنظيف عميق، les points blancs، les points noirs، الحبوب كينشفوا تيكرموا. ومني كتغسلي normalement دابا خاصو يتغسل صافي البنات بحال الصابون، كتغسلوا به واحد التنظيف اللي عميق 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 جدا، ريحته كتحمق، زوينة زوينة بزاف. كديروا هكا على la peau ديالكم، الوجيه ديالكم، بحال كتنظفوا، كتغسلوا بصابونه، كتنظفوا به الوجيه ديالكم مزيان مزيان صافي، كتغسلوه وكتنشفيه، كيبقى وجهك رطب، ريحه يا سلام. الحبوب الا كان فك bye bye، كيكرموا ما تيبقاش شي حاجة اللي top. والله بنات ها نتوما فقط غسلت به، ها نتوما كتشوفوا la peau ديالي ناشفة، بقى عاد غادا نقادها كما يقولوا نرطب. ومنين نكون خارجه ندير l'écran ديالي مازال وجهي ها نتوما ناشف ناشف من الماء د الوضو. الصباح كتغسليه، توضاي لا يقبل، تصلي صافي، كتكوني خارجه عاد كت hydrater la peau ديالك وديري ليها l'écran. وضروري بانني تقسمت معاكم هاد le gel هذا باش كتنظفوا الوجه ديالكم، والناس اللي عندهم الحبوب هذا غزال efficace، خذوا على ضمانتي. سيروا ال parapharmacie البنات، كيدير 70 درهم، 70 درهم في ال parapharmacie، بلا ما تاخذوا من ال pharmacien زايد، خذوه من ال para، راه كاين البنات، غزال زوين. انني جربته، كتعرفوا اختكم ضروري ما تنخلي حتى حاجة تتزهق، كلشي العجب المعجب خاصني نجربه. لهذا البنات هذا عجبني بزاف صراحه، عجبتني la peau ديالي ما شاء الله منورة طبيعية من عند الله الحمد لله. ها نتوما البنات استعملوا هذا، والبنات اللي فيهم الحبوب و la peau ديالهم ناشفة، وكاين اللي كتكون عنده الطبيعات حمرين وتيتقشر بحال القشيرات، غادي يرحموا ليا والديا بشي دعوه ديال الخير، دعيو معاهم بصحتهم وبالعافيه ديالهم يا ربي، والله يخلي لكم حتى نتوما والديكم ومعز عليكم يا ربي. هذا البنات والله الا غادي تشكروني عليه وغتدعيو معايا ومع والديا شي دعوات الخير، حيت غزال وكيستحق البنات انكم تجربوه. وما كن partager ش معكم من فراغ، كتعرفوا اختكم نجاة التجربة خير دليل وانا هو البرهان. ها انتما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، غزال غزال هذا البنات، الوجه فن. عرفتي غتبقاي تحسي ب la peau ديالك والوجيه ديالك نقي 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 نقي. كنقول لكم واحد التنظيف عميق عميق المسامات، اللي عندك شي point noir point blanc ما كتحيد، وترطب la peau ديالك رطيبه بواحد الملمس ما شاء الله حريري غزال. ها نتوما راه كيتغسل، كيخلي الرويحه والبلاصه رطيطبه والريحه يا سلام زوينة، كتحسي بديك النقا النقا، كتنقي la peau ديالك غزال. surtout البنات الناس كيكونوا خدامين الله يكون في العوان، بنادم نهار كامل تماره خارج كيعرق، هذا التلوث ديال الجو بزاف د الحوايج، la peau ديالنا surtout الناس اللي عندها الحبوب راه خاصها التنظيف من الصباح، ملي تدخلي بالليل على الاقل جوج المرات تغسلي وجهك به بالنهار، الصباح وبالليل على الاقل هادو جوج المرات كما كنقولوا ما يحيدهمش الطبيب، مازال حتى la peau ديالو نقية يقدر غير من الليل الليل واحد التنظيف عميق عميق. ما نسيت ما جبت لكمش الفرشة العجيبة ديالي ديال الوجيه، كل واحد يشري على حسابه، ما فيهم بزاف من الرخيصة من الغالية، من 8 دراهم 7 دراهم وانت طالعه 10 دراهم، كاينه الغالية حتى ديال 100 درهم، كل واحد يشري على قد جيبو. حنا البنات حنا ولاد الدراوش وولاد الاحياء الشعبية وولاد الناس اللي على قدهم الحمد لله، كنتهلاو في راسنا بداك الشيء اللي عندنا وعلى قدنا، ماشي بالضرورة انا غنكلف عليكم نقول لكم سيروا خذوا شي حاجة اللي غالية، مثلا انا اللي عندي غالية هي اللي تاخذوا، لا كل واحد ياخذ على قد جيبو الحمد لله، وكلشي تهلا في راسو على قد جيبو، كلشي غيكون ما شاء الله غزال. وراكم غزالات ومنورين ليا القناة الزوينات ديالي. ما تنساوش البنات partagez ليا الفيديو لاكبر عدد من المشاهدة، نبغي الفيديو يوصل اكثر عدد ان شاء الله من المشاهدة. خليو ليا واحد ال commentaire يكون زوين، like like، واحد البصيمه ديالكم، شي تعليق غزال بحالكم الزوينات ديالي، وصيفطوه ليا الناس اللي عندكم في الواتساب، حبابكم وصحابكم ان شاء الله باش الفائدة تعم للجميع. والناس اللي اول مرة كيشوفوا la chaîne ديالي كنقول لهم مرحبا بكم في قناة نجاة بيوتي، القناة اللي ولات منكم وفيكم، حيت بالفضل ديال الله وديالكم سبحانه وتعالى هو اللي خليتوها la chaîne تزيد القدام، وكما كنقولوا كتعطيوني يد المساعدة وكتنضموا كتشتركوا كتدعموني بال commentaire ات الزوينة باللايكات التعاليق تنقراها صراحة كنفرح. لهلا يخطيكم صراحة مجهود ديالكم وفضلكم. ديالكم. فضل الله سبحانه وتعالى la chaîne وغادا كتزيد للامام وكتطلع درجه بدرجه، والحمد لله والشكر لله. وصراحة ما ننساش الفضل ديالكم، دائما واقفين معايا فين ما كنغبر، كتصيفطوا ليا، تدخلوا عندي الخاص. الناس تحية كبيرة الجالية المغربية والناس اللي كتتبعني خارج البلاد، كنحمق عليكم حتى انا، احساس متبادل من القلب. شكرا لكم بزاف الناس اللي كيدخلوا عندي والناس اللي كيبغيوني كيقولوا لي انا جات توحشناك، بغينا نشوفوك، انت عزيزه علينا، واخا كنسمعوا هضرتك ما كنشوفوكش، بغيناك تباني. ان شاء الله كنواعدكم قريبا ان شاء الله باش نبان لكم. ما تنساوش البنات تزوروني في الانستغرام، زوروني في التيك توك اللي بنفس الصورة اللي عندي في القناة نجاة بيوتي. ومرحبا بالجميع. والناس اللي اول مرة غتشوف الفيديو حتى هي تابونا معنا، تفعل خاصية الجرس باش يبقى يوصلها الجديد ديالنا. ومرحبا ب la famille ديال نجاة بيوتي كاملين اللي يخطكم عليا. ما تنساوش البنات اللي جربت ليا CeraVe تخلي لي واحد التعليق باش الناس ان شاء الله كيقراو les commentaires وتا هما يستافدوا ويتشجعوا ياخذوا. surtout البنات الاغلبية اللي عنده حب الشباب في وجهه، الناس اللي فيهم الحبوب، البنات اللي في سن المراهقة اللي كينوض فيهم الحبوب بزاف بزاف. وهذا ليك بنت عمي، ليك ليك ليك، هذا غزال CeraVe البنات، منتوج اللي top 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 وغزال وكيستحق انك تبارطاجيه حتى انت. ما تبخلوش عليا البنات، تبارطاجيو الفيديو لصحاباتكم، الناس اللي عندكم في la famille، باش كلشي ان شاء الله يستفد والفائدة تعم للجميع كيف ديما. وما نسيتش الناس اللي كيدخلوا عندي les commentaires قالوا لي نجاة ورينا les écrans اللي كتستعملي. البنات هبطوا للقناة راه فيها ما شاء الله بزاف ديال les vidéos، فيها les écrans اللي كندير، ماشي غير l'écran، فيها بزاف ديال les écrans اللي كندير. تقريبا انا راه حاطه لكم كنظن شي جوج ديال les écrans، ومنهم واحد اللي هو فيشي اللي خطيرة، شركة فرنسية وعالميه كلشي كيستعملها وغنيه على التعريف. وانا دائما كنقولها كندير فيشي ال invisible. هاد الوجه كما كتشوفوا عمرو ما حط شي حاجة اللي هي teintée، jamais ما كنديرش شي حاجة اللي سميتها fond de teint، ما عمرو تحط فوق هاد la peau. داكشي علاش كتشوفوا البنات كيقولوا لها كتكون la peau تيقول لها بشره الدمى، كتكون ما فيهاش المسامات وما كيبانوش فيها داك التقيبات. علاش كتكون la peau رطيطبه وزوينه؟ لان ما كيتستعملش فيها ال fond de teint. البنات بعدهم les fonds de teint، لا حتى لا شريتو شريو شي حاجة اللي la marque تكون signée، شي حاجة اللي تكون qualité. عند رخصو خلي نصو اختي، ما ديريش غتخرجي على وجهك تولي la peau ديالك مبهدله. ديري غير كريم عادي ما يجيش لك على la peau ديالك تبان حالتها. بغيتي اختي ديري les fonds de teint، خدي لك شي fond de teint يكون زوين يكون غالي. نشري انا ب 500 درهم 400 درهم و la peau الوجه ديالي غيبقى ليا زوين. علاش كتبقى بشره اللي كتكون ملسه ومجبده وكتبقى زوينة، ما فيها لا تقيبات لا مسامات، لا درتيها l'écran كتبان ما شاء الله منورة وفيها واحد اللمعة. والناس كيبقى يقول لك شنو السر د وجهك ديما فيه ال brillant، la peau عندك ملسه كما كنقولوا، بحال كما كنقولوا حنا بشره الدمى، لان الدمى كتكون عندهم la peau ما شاء الله كتكون ملسه وكتبان لك ما شاء الله كلاغ بحال bébé ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني خاصك تحافظي عليها لا بغيتي ديك la peau تبقى لك، خاصك تحافظي عليها، ما ديريش les fonds de teint les fonds de teint. تجي واحد النهار تقولي نجاة راه ولاو عندي المسامات la peau ديالي تقبات. انت اختي كديري ليا fond de teint رخيص ديال 50 درهم ديال 80 درهم ديال 30 درهم ولا حتى ديال 100 درهم وتقولي لي غادي تقبلك اختي وغادي تزيدي تقب و la peau ديالك غتاكل الدق. اختي ما ديريش ليا انا شي حتى l'écran اللي كناخذ من ال pharmacien كناخذوها البنات invisible. والناس اللي كيشوفوني خليو تعليق، صحاباتي واخا ما نعرفش السمية المهم كتبوا تعاليق. والناس اللي كيعرفوني عن قرب وعارفيني عمر وجهي ما حطيت فيه شي حاجة fond de teint. والله البنات ما كنبغيش نحلف، ومن طبعي عمري ما حلفت، كان ربي اللي شاهد عليا. كنعطيكم شي حاجة اللي انا كنديرها بنفسي. كندير انا فيشي البنات 50 plus invisible، ما كيبانش invisible، يعني la peau ديالك كتبان بحال دهنها غير بشي حليب ولا كريم، كتبقى البشرة ديالي على الطبيعة ديال الناس اللي كيعرفوني مباشرة. كاين اللي كيبقى يقول واقيلا كدير شي حاجة كتبيضها، واقيلا ما عمري انا بنات حطيت fond de teint. هادي la peau ديالي، ها انت يدي غندير لها تدي غندير لها fond de teint غنبيضها، راه ما يمكنش، عنقي رجلي راه ما يمكنش. عادي البنات كندير شي حاجة اللي invisible ما كتبانش، كنخلي la peau ديالي البيوضه ديالي الطبيعي اللي عاطيني الله في صورتي وفي la peau ديالي ولله الحمد. عندي لون موحد كله، la peau ديالي كلها بيضة ما شاء الله. ما كنديرش البنات، كنتهلا في راسي بالوصفات، كندير écran ديال la pharmacie invisible، ما كنديرش les fonds de teint، ما كنديرش les fards à joues، ما كنديرش بزاف ديال الحوايج. حتى لا درت كندير شي حاجة في المناسبة، كنت غادا شي كما كنقولوا فرح عراسيه، نقدر لا درت شي fond de teint ندير شي حاجة اللي la marque ولا ما نديرش. صافي. هذه انا هكا دايرة la peau ديالي، خصني نتهلا فيها تبقى طبيعيه، ماشي غادي ندير fond de teint منين تدخلي الدار تغسلي وجهك تتباني على حقيقتك، غيبانوا les taches، غيبانوا الحبوب. لا، خصني انا هكا ملي نغسل بالماء وجهي هكا خصو يبقى بيض ما شاء الله ونقيقي. ملي نكون خارجه ندير شي حاجة اللي invisible، صافي، واحد اللمعة في وجهي وباللون ديالي وب la peau ديالي، بالبيوض ديالي عطاني سيدي ربي، ماشي تبقاي تلون، مرة تباني لي مسمره مرة بيضاء. لا، خلي اختي la peau ديالك هكا تكون سميمره وتكون غزاله وصافيه والحمد لله، ولا ديما داك ال fond de teint يبان هنا بيض وهنا سمر، كل حاجة في لون. لا اختي، وهذا علاش كنقول لكم البنات ما تستعملوش ديالي fond de teint. انا كنقولها لكم كنعاودها، هذا الوجه عمره ما تحط فيه fond de teint صراحه، حتى بالمناسبات ما تنديرش صراحه. نجيكم من الاخر، يعني كاين اللي كيبغي، انا قلت لكم exemple، كاين اللي كيبغي يكون غدا شي فرح ولا عراسيه، كاين اللي كيبغي يدير، ماشي مشكل، ولكن اختي حطي ليا fond de teint يكون la marque. ما تمشيش ليا لشي صالون يكون من والا وتقول ديري ليا ماكياج ديال العرس، دير لك شي fond de teint ديال 20 درهم، راه اختي غادي تجيبي الربحه لوجهك، انا نقولها لكم. المهم البنات اللي قالوا لي شي l'écran ديال الوجه يكون زوين، الناس اللي بالنسبة لي فيهم les taches، هذا top، غزال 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 ديال ديزاغ، زوين كيحيد les taches البنات، وعن تجربه، هذا عن تجربه البنات صراحه. واحد الصديقة ديالي كان فيها les taches وريتو ليها، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما كرهتهاش تكون معايا صراحة وتقولها غزاله البنات. وريتها ديزاغ هذا، الناس اللي عندهم les taches في وجههم، عندهم الكحوليه في وجههم، يستعملوا هاد ديزاغ invisible البنات، هذا invisible غزال غزال غزال. والناس اللي ما عندها حتى شي حاجة تاخذ فيجي 50 plus من la pharmacie invisible، ما تاخذش لي فيه la teinte. واللي كيعجبها ال fond de teint obligé obligé، اللهم تاخذ l'écran ويكون teinté، اللهم بعدا هو ديال ال pharmacien، حاجة اللي زوينة médicale، ما غتخافيش ليا على الوجيه ديالك وعلى la peau ديالك، غتبقى زويونه وغزاله ومنوره بحالكم الزوينة ديالي. هانتوما اختي ما كنبخلش عليكم، هانتوما اختي ها هو، خدي ليا CeraVe، خدي ليا هذا، ولا خدي ليا فيشي 50 plus invisible. كنتي من عشاق les fonds de teint، خدي ليا teinté. صافي البنات، يلا سكريني، يلا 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 بنات عمي، لا تقولوا ما كنتهلاش فيكم. وكان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، صراحة ما كنسخاش بكم الغزالات ديالي. نضرب لكم ان شاء الله موعد يكون جديد وفيديو جديد، شي حاجة زوينه، وما كنسخاش بكم صراحة من الهضرة ديالكم، كنحس بكم بحال راكم معايا وحدايا وكنهضر معاكم. نعاود نقول لكم سنة سعيدة باش ما تمنيتو، يا ربي يفرحكم، كان يكون عام جديد مليء بالافراح بالمسرات بالسعادة لكم وبصحيحتكم وبعافيتكم، وربي يخليكم ليا وتبقاو دائما منورين ليا القناة الوريدات ديالي، وكنموت عليكم. ومرحبا بكم كاملين، بالناس الجداد والقدام والناس اللي اول مرة يشوفوني تما. ما تنساوش البنات لايكات، شي تعليق زوين، وديروا ليا abonner، اللي جديد معنا يتابونا باش ان شاء الله يبقى يوصلوا الجديد ديالنا. وكنموت عليكم وتحية من القلب، شكرا لكم بزاف على المتابعه، السلام عليكم.